كله بمقلب اليوم. اليوم حسيت انه انا في عندي موهبة ولازم افجرها، لهيك اكتشفت انه انا في عندي صوت حلو وجيت على المول لحتى نسمع العالم صوتي. تعالوا نشوف شو راح يصير. بعرف عندي ماضي ونقط سودا ما بتنعد، بعرف عندي ماضي، بعرف عفوا عندي ماضي، بعرف عندي ماضي. صوتي حلو؟ صوتي حلو؟ كثير حلو، لازم تروح تقدم على شي program. رايح هلا عفوا. خلينا نمر بعد اذا بتريد. بعرف عندي ماضي ونقط سودا ما بتنعد. صوتي اجمل صوت بالوطن العربي، بس ما حدا عم يقدر المواهب. بعرف عندي ماضي نقط سودا ما بتنعد. حلو؟ الله يوفقك. غني معي طيب. ما بعرف.